السلام عليكم البنات ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن حال ان شاء الله. المهم كنشكركم بزاف على الدعم ديال القناه ديالي وكتشجعوني، وما تنساوش ديروا لي لايك وتبارطاجوني مع الاصدقاء ديالكم والحباب ديالكم، وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. المهم بسم الله على النبي، بسم الله توكلنا على الله، النبي رسول الله. المهم جاتك واحد الوصفه غزاله ورائعه وفنه، وكنتمنى تعجبكم ان شاء الله وتنال الاعجاب ديالكم. وكنشكر كاع الاصدقاء داخل المغرب وخارج المغرب، وشكرا بزاف على الثقه ديالكم فيا. بسم الله دابا غنبداو. المهم عندنا واحد الوصفه ديال البرد، مهم مزيانه كيبرد كيصيف. المهم الانسان خصو ياكلها ضروري ضروري ضروري، هذه ياكلها ديما خصها تكون عنده في الدار وديما ما تخطاهش. عندنا هنايا التين ولا الكرموس، كل واحد شنو كيقول له. التين والزيتون راه مذكور في القران، والكرموس مخير البنات، مخير غزال غزال غزال. المهم انا عندي وصفه فيها جوج وصفات، المهم غندير لكم جوج طرق. المهم اللي عجبتكم ديروها. المهم جوج بهم غزالين مخيرين للبرد. المهم الوقت ديال البرد مزيانين في اي وقت، مخيرين مزيان للبرد ومغير البرد، يعني مزيان. خصها ديما الانسان يكون عنده في الدار وديما يعطيها لوليداتو. وصراحه الله كنتمنى تعجبكم. بسم الله دابا غنبداو، غنوريكم الطريقه كيفاش غنديروها ان شاء الله، وكنتمنى تعجبكم ان شاء الله. المهم البنات شدينا انا عندي جوج وصفات هنا، وصفه فيها جوج وصفات. المهم شدينا التين ولا الكرموس وغسلتها مزيان، غسلتها. ودابا وعنشفها، غنوريكم الطريقه. ما سمحوا لي ما تعجل الفيديو طويل ما وريتكمش كيفاش غسلتها. المهم رانا عارفين الغسيل كي دايرين. غنشفوها بشي فوطه بحال هيدا. غنوريكم على الطريقه كتنشفوها مزيان من الماء. المهم انا وريتكم على الطريقه، انا راه نشفتها وريتكم على الطريقه كيفاش ديروا. كتغسلوها وتنشفوها ضروري من الماء مزيان. بحال هيدا ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا ربي غنقيو ونحيدوا لها ديك الرويصات ديالها، نحيدوا لها هاد الرويصات هادو ان شاء الله. ونوريكم الطريقه الاولى والطريقه الثانيه. ومهم انا غنديرهم بجوج وغنستعملهم بجوج وكيعجبوني بجوج. وانتم اللي حبيتوا المهم ان شاء الله هذه الطريقه الاولى غنحيدوا لها هذا الراس، هاد الرويصات هادو نحيدوا لها هاد الرويصات هادو. ضروري نقيوها. ان شاء الله. صراحه الله هاد الوصفه غزاله بزاف وراه معروفه بزاف. المهم انا بغيت نشاركها معاكم. اي حاجه كنديرها في داري اي حاجه درتها كنشاركها معكم ان شاء الله يا ربي، ونتمنى تعجبكم. وكنتمنى الصراحه الله ديروها وياكلوها الكبار والصغار، راه هي غزاله بزاف. المهم كان عندي واحد كسيكس صغيور، ها هو. هذه الطريقه الاولى. هذه عن بخره، هذه عن فتحه بحال هيدا. غندير فيها الثومه، غنفتحها بحال هيدا. هذه عن بخره بالثومه. المهم الثومه كانت عندي غليظه انا قسمتها شرائح بحال هيدا. شرائح بحال هيدا. المهم غنعمرها كامله وغنديرها تبخر ان شاء الله، وغنوريكم الطريقه كيفاش غندير لها.
كنتمنى يبان لكم هذا الشيء مزيان. ها هما بحال هيدا كنديروا لها، كنشدوها بحال هيدا ونحطوها في الكسكاس. كنشدو كرموسه كنفتحوها طايبه وغنشدو عليها بحال هيدا وغنديروها في الكسكاس. المهم نعمرها كامله ان شاء الله. الموس حافي كي بغيتي تفتح ليا هادي حيت لاشي. شوف كيبان لكم هادشي مزيان. كنتمنى الصراحه ديروها غزاله صراحه الله، مزيانه للبرد، مزيانه للمناعه صراحه الله. راه التين راه مذكور في القران، ذكر الله سبحانه وتعالى، وراه شي حاجه ديالو راه خطيره الصراحه وحنا ما عارفينش القيمه ديالو. هو خصو يكون في كل بيت وخصو يكون ديما كي شتا كي صيف الانسان خصو ديما ما ينوض في الصباح. مهم يضرب وحده جوج ثلاثه على الخوام، مهم يفطر، مهم اللي شاف اللي قد عليه. لا كان يقدر ياكلوا على الخوا يضربوا على الخوا، لا كان ما يقدرش حتى يفطر. المهم الوليدات ضروري ما يكونوا ماشي المدرسه، ضروري يعطيوهم وحده ولا جوج. المهم انا غنوريكم غنكمل الطريقه. انا شفت هاي الكسكاس ها كيفاش حطيتها، ها هي الكسكاس غنحطها تبخر بحال هيدا. غنكملها وغنحطها تبخر نجي نكمل لكم الوصفه الثانيه ان شاء الله. المهم البنات انا درت الطنجره فيها الماء، درت فيها الحامض، دابا عندي فوق من الكسيكس. ونسيت واحد ما نسيت ما قلت لكم شي، ضروري تزيدوا فوق منها معلقه ديال الزعتر تبخر معاها باش ما طيب ما تبقاش داك المذاق مغلب ديال الثومه. ها هي. المهم انا نغطي عليها ونخليها تتبخر. ما تبخر نرجع لكم ان شاء الله. دابا تبخرت، خليناها نص ساعه تتبخرت وخليناها بردت. دابا غنديرها في مونيلكس. غنزيدو عليها الزيت ديال كاس ديال الزيت ديال العود، زيت البلديه. دابا نطحنوها. جيت نكمل معكم البنات الوصفه الثانيه. هذه غنديرها، هذه نرقدها في الزيت العود. حتى الاخرى غندير لها زيت العود، هذيك غنديرها مع الثومه مبخره، هذه ما مبخراش. هذه غنرقدها في الزيت العود مع التمر. عرفتي هذه الوصفه خطيره يا المشاهدين، كنتمنى ديروها غزاله. نتوما عارفين التمر والمفعولات ديالو ومع الكرموس شي حاجه غزاله. وكل انسان كل صباح فيما ينوض مهم يفطر او لا قبل الفطور ضروري بنادم ياكل جوج ثلاثه حلاش ما قد مرقده مع بعضياتها في الزيت العود. انا ان شاء الله نوريكم الطريقه كيفاش غندير لها. انا عندي القرعه ديال الدجاج درتها تعقم في الماء درتها طيب في الماء طايب ضروري وخليها حتى نشفت. دابا ان شاء الله نوريكم الطريقه كيفاش غندير. كنشدو التين اولا الكرموس كنقسموه على جوج وكنلوحو في القرعه. كنشدوه كنحيدوا له كتشي حاجه عنده هنا ونقسموه على جوج ونلوحوه في القرعه. انا وريتكم الطريقه بالتفصيل كيفاش ديروا له غزاله، خصوصا اللي عنده القبض، اللي كيتقبط بزاف كتسرح
ولكن مع الدوام، مع الدوام خصكم يعني ديما الحمد لله الخير موجود في بلادنا، كلشي موجود الحمد لله. الانسان علاش لا، علاش ما وعاد الحمد لله مذكوره في القران، يعني ما ذكرنا الله في القران، يعني ما هي عندها شي حوايج يعني مزيانه لينا. يعني ربي سبحانه وتعالى ما كيعطينا شي حاجه الا فايده لينا، يعني عندها الفايده لينا. الحمد لله الخير موجود، علاش الانسان ما يدير شي. المهم كنتمنى تعجبكم، وان شاء الله عاد تعجبكم. ومهم كتبوا المهم بغيتوا تفهموا شي حاجه او لا تسولوا على شي حاجه، كتبوا لي في الكومنتير، ان شاء الله نجاوبكم ان شاء الله. بحال هيدا. المهم انا درت هنايا انا حسبت درت 30 حبه. المهم انا تسالى لي عاد بغيت نحسب. المهم انا تسالى ليا وعاود نديرها ان شاء الله. المهم انا ما خسره والو الحمد لله. يعني الانسان الصحه علاش ما يتهلاش في الصحه ديالو، شنو عندي من هاد الدنيا. وكنتمنى صراحه الله تعجبكم. انا عندي ان شاء الله هنا نديرها في هاد القرعه. هي ان شاء الله. المهم كنضغطوا عليها شويه هيدا، وكنزيدوا عليها التمر، كتحيدلو الهضه، تقسمو حتى هو على جوج. غزاله هاد الوصفه الصراحه بزاف، كنتمنى ديروها ودعموا القناه ديالي، وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم والحباب ديالكم. كنتمنى تعجبكم، وبفضل الله وبفضلكم ان شاء الله القناه ديالي عاد تزيد القدام. المهم التمر هنا ما درتش قاد التمر قاد. المهم درت، المهم هذه قرعه حتى الصغيره. بغيتو ديروا قرعه كبيره ديروا انا عاد ساهله لي ان شاء الله وعنعاود. المهم انا درت هنا شحال ديال التمرات، 10 ديال التمرات ان شاء الله. ندير 10 ديال التمرات. المهم انا عطيت نتوما عندكم ميزانكم، بغيتو تشريو رابعه صغيره تخلطوها، بغيتو كميه كبيره شريو رابعه من التين من الكرموس، ورابعه من التمر. المهم نتوما لا عندكم ميزانكم شحال ما قديتو. انا المهم عاد انا غندير هادي، انا غندير هادي. المهم هادو بقاو ليا، انا غندير هادي وان شاء الله ما تساليني غندير واحده اخرى. بسم الله. دابا غنخوي عليها، عرفتش كيبان لكم هادشي، كيبان لكم. المهم غنخوي عليها زيت العود. المهم انا درت كاس زيد مع، ضروري خصك تفتح لها شويه هيدا باش تدخل. كتشرب. ها هي انا كنعاونها بالموس باش باقا ما هودتش حتى حيت الزيت. ها هي كتشوفوا ما كنفتح لها، كتزيد دخوه الزيت. ها هي شي. ها هي
نزيدو شويه نحلوها. شوفوا الزيت تهبط لتحت ودخل في وسط الزيت. ها هي. المهم انا كاس بقى لي منه واحد شويه. هذه قرعه متوسطه، القرعه كبيره قرعه كبيره من هذه غتجيكم كاس ديال العنبه. المهم هذا الكاس هذا غيجيكم نيشان. انا بقى لي واحد شويه. شحال بقى ليا؟ المهم الاخر دير تتبخر في الثومه. حيد هادشي. في هاد البلاصه. المهم الاخر دير تتبخر. الاخر دير تتبخر مع الثومه حتى طيب، وغنحسب شحال الوقت وغنقول لكم. وقلت لكم راه نسيت معلقه ديال الزعتر. كاين اللي كيقولوا السحتر، كاين كيقولوا الزعتر. المهم كدير معلقه باش كتلف داك المذاق ديال الثومه. المهم ما تبخر ليا وغنطحنا في مونينكس وغنوريكم الطريقه كيفاش ندير لها حتى هي في القرعه ان شاء الله، ونرجع لكم ان شاء الله يا ربي. المهم احنا رجعنا المشاهدين الكرام. المهم هذه اللي طحناها في مونينكس. هاكي رجعت بهذه الطريقه. هذه كترجع معسله. انا قلت لكم في ما كتبخروها كتزيدوها واحد معلقه ديال الزعتر. المهم هذه مبخره الثومه والتين. هنا كيقولوا التين، في الشام كنقولوا الكرموس. بهذه الطريقه هذيك الواحد كيفاش كيقول لها هي كيف كتجي غزاله. المهم كتشدي معلقه هيدا. المهم الا بغيتي تنعس ضربي معلقه تينا وليداتك، اولا في الصباح ما تنوض تفطر ضرب لك معلقه يوميا. انا كتسالى لي وكنولي نعاود نديرها. المهم هاد الطريقه كي رجعت معسله. هاي. والزيت يبقى ضروري، الزيت يبقى فوق منا، ضروري تبقى الزيت فوق منا. وخا شتيها الزيت نقصت ولي زيدها شويه الزيت. هذه الطريقه الاولى. وهذه الطريقه الثانيه. هذه التين بالكرموس. المهم كل واحد شنو كيقول، اللي كيقول التين اللي كيقول الكرموس. كل منطقه باش معروفه. هذه التين مع التمر عاود كدي مخيره غزاله خطيره الصراحه الله. كتخليوها 15 يوم. كتشدوا عليها، تقفلوا عليها وتحطوها فشي بلاصه مظلمه. المهم ما يوصل لها ضوء ولا اشعه لا والو، وتخليوها مده 15 تحسبوا ولا 2 سيمانات. هذه وخا من نهار تاكلوها، يعني طلقات تبخرات. هذه تخليوها 15 يوم راقده. هذه ديال التمر والتين الكرموس تخليوها 15 يوم راقده. المهم بلاصه مظلمه ما تشوف لها ضوء لا والو. وعاد بقى تاكلوا كل صباح بقى تجبدوا شحال ما قديتو نتوما وليداتكم. وهذه من غدا صيبتوها في حليبه، من غدا بداو تاكلوها، يعني طايبه وطالقه. نتوما عارفين المشاهد الكرام الثوم راه مخير من البرد والزوكام، راه بحال اوتوبيوتيك، راه شي حاجه حسن من اوتوبيوتيك وحسن من الدواء. وكنتمنى تعجبكم هذه الوصفه وشجعونا ان شاء الله، وديروا لايك ان شاء الله وشجعونا وتعمل فائده ان شاء الله، وبارطاجونا مع العائله تعمل فائده. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وشكرا لكم. كنشكركم بزاف للدعم ديالكم. ولا بغيتوا تفهموا شي حاجه اولا تقولوا لي شي حاجه كتبوا لي في كومونتير. وشكرا بزاف والسلام عليكم، وفي فيديو اخر ان شاء الله.